السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم نقدم معكم مريقة كتجي زوينة وبنينة بالبطاطا والجلبانة، كيبغيها الكبير والصغير. كنحتاجو في كمية دجاج على حسب الرغبة، وبصيلة متوسطة كنقطعوها رقيق بهذا الشكل هذا. كنضيفو الإقامة ديالنا، كنضيفو الملحة، شوية الزيت، معلقة صغيرة ديال الخرقوم عرق، معلقة صغيرة ديال السكنجبير، معلقة صغيرة ديال البزار، معلقة صغيرة ديال القزبر يابس، شوية الثومة اللي ما عندوش الثوم بودر كنتعوضوه بالثومة العادية، شوية القزبر ومعدنوس مقطعين. كنشحرو المريقة ديالنا مزيان حتى تدخل فيها الإقامة. عفوا، كنشحرو الدجاج ديالنا تدخل فيه الإقامة. من بعد كنمرقو بالماء وكنضيفو البطاطا اللي قطعناها وغسلناها. من بعد كنضيفو جلبانه حتى هي، وكنضيفو هذوك قطع ديال الدجاج اللي تشحرناها في الاول. كنسدو على المريقه ديالنا تطيب، وهي النتيجة كتجي زوينة وخاضره. نتمنى تجربوها وتعجبكم.